السلام عليكم، معكم محمد خيال ودرس جديد من دروس برنامج الإندزاين. في درس النهاردة هيكون آخر درس عن التكست والتعامل مع النصوص، الحاجات الأساسية. هنتكلم في درس اليوم عن الترقيم وبداية الفقرات. يعني لو أنا عندي باراجراف زي ده وعايز أرقمه أو أعمل بوليتس في بداية كل فقرة، الموضوع بسيط جدا. كل ما عليك إن أنت بتحدد بالشكل ده على الفقرات اللي أنت عايز تعمل لها ترقيم أو بوليتس، وبتيجي هنا عندك ايقونتين فوق في البانل فوق. طبعا بتتأكد ان انت مختار اداة الباراجراف مش اداة التكست. لو اداة التكست هتلاقي الموضوع اختلف، فتقف هنا على الباراجراف وتيجي هنا عندي اول اداة اللي هي بوليت ليست، وتاني اداة اللي هي نمبرنج ليست. لو ضغطت على اول اداة بالشكل ده هتجيب لي حاجة كده، ولكن لو تلاحظوا الشكل كده مش منطقي، في حاجة غير طبيعية. ليه؟ لان الخط اللي انا مختاره اللي هو الاكس تي منال او خطوط الاكس تي بشكل عام ما بتشتغلش مع الرموز، فمحتاج ان انا اغير الخط. فخليني اروح اختار خط عادي، هرجع تاني لاداة الكاركتر واختار خط زي مثلا الوين سوفت، او في خطوط تانية كتير حسب ما انت عايز. اختار الخط الوين سوفت برو زي الخط ده كده، وارجع تاني لاداة الباراجراف او الايقونة الباراجراف واضغط هنا على البوليت. هتلاقيه طلع لي حاجة زي كده. هو عمل لي ايه؟ هو هنا بيعمل لي بداية فقرة. طبعا انا هنا واخد مسافة ما كانتش المفروض تبقى موجودة، وهنا نفس الشيء. فطلع لي فقرات او بوليتس او علامات صغيرة كده مكان الباراجراف بتاعي. طيب لو عايز اتحكم اكتر في العلامات اللي هو طلعها دي، اتحكم ازاي؟ نفس الفكرة. انا بعد ما عملت سيلكت كده هرجع تاني ادخل ازاي على الاداة او على الاوبشن. زي اي اوبشن قلنا او اي اداة عايزين ندخل على الاوبشن بتاعها في الكنترول بانل، هنا هضغط على الت مع الاداة هيفتح لي الدايركت بوكس ده. نفس الامر ده ونفس الدايركت بوكس ده اقدر اروح له برضو من نفس الايقونة عندي هنا، هتلاقي الامر بتاعك. ولكن خلي بالك عشان في ناس بتتلخبط في الموضوع ده. لو انا ماسك السلكت بس كده على البوكس ده وجيت على نفس الايقونة هلاقي الموضوع مختلف تماما. برضه لو جبت اداة الكتابة وجيت هنا ومسكت الايقونة هلاقي الموضوع مختلف. فهي امتى بتشتغل؟ اما تبقى انت مختار الباراجراف نفسه. يعني لازم اكون مختار اداة التكست تول وضغط كده عليها او عامل سيلكت. في الحالة دي لو جيت هنا على الايقونة بتاعتي هتلاقي فعلا كل الاعدادات دي او كل الاوامر دي تبع الباراجراف. فانا هاجي هنا واختار اللي هي bullets and numbering. لو ضغطت كده هيطلع لي نفس الدايركت بوكس بتاعي. خلينا نجيبه على جنب كده ونشتغل عليه. هنا بيقول لي انت عايز تعمل bullets ولا numbering. هنشوف النمبر بعد شوية. انا عايز اعمل bullets. تمام. بيقول لي طيب شكلها ايه؟ الشكل ده ولا الشكل النجمة ده ولا الشكل ده ولا الشكل ده ولا الشكل ده؟ لو مش شايفين خليني اكبر بس شوية معاكم كده عشان نشوف ايه الاشكال اللي عنده. هرجع تاني واضغط alt واضغط على ايقونة. دي الاشكال اللي عندي زي ما انت شايف. ده الشكل الدائري، ده شكل نجمة، وده شكل كده، وده شكل كده، وده شكل كده. طيب هل دي بس الاشكال اللي موجودة عندي؟ افرض انا عايز ازود اشكال تانية. في الحالة دي هتضغط على اد، هيفتح لك الدايركت بوكس ده. كل دي اشكال انت ممكن تضيفها جديدة على البرنامج او على البولتس عندك. كل دي اشكال زي ما انت شايف تقدر تضيفها، ولكن ممكن الاقي ان الخط بتاعي ده ما فيهوش الاشكال اللي انا عايزها، مش دي الاشكال اللي انا عايزها. هنا بتختار خط. دايما قلنا في خطوط بيبقى ينزل معاه رموز كتيرة، زي مثلا في خط اسمه الزاف ده لو اخترته، طبعا بعد ما بتختاره اضغط في اي مكان بره عشان الامر يحس بيه، او تاب عشان يبتدي يحس بيه. الخط ده فيه رموز كتيرة زي ما انتم شايفينها. فانا ممكن اضغط على شكل النجمة دي وعايز اضيف النجمة دي بتاعتي هنا تبقى مع الاشكال بتاعي. بعد ما اعمل عليها سيلكت اقول له اد، واجي هنا برضه محتاج دي اعمل اد، محتاج كمان علامة الصح دي مثلا واعمل اد، وهكذا. فالاشكال اللي انت عايزها ممكن برضه حاجة زي كده واعمل اد. بعد ما تخلص ما تعملش كانسل لان هنكنسل كل اللي عملناه، لازم تعمل اوكي. هتلاقي كل الاشكال دي نزلت. اقدر ان انا اضغط كده اهو بصوا هنا بتتغير بالشكل على طول عندي زي ما انتم شايفين كده. فاصبح ان انت تقدر تضيف اي اشكال حسب ما انت عايز، حسب الفونت بتاعك. اي شكل عايز تمسحه هتقف عليه كده وتعمل له ديليت هيتمسح معاك. اي شكل عايز تضيفه يبقى اد، تختار فونت تاني. في برضه فونت كان اسمه
الفونت الويدنج ده ممتاز جدا، وفي برضه اشكال كتيره قوي ممكن تختار منه حسب بقى ما انت عايز. موضوع الفونتات ده يرجع لك، وموضوع الاشكال يرجع لك انت. اللي بتحتاجه بتعمل كده اد اوكي اوكي، بيتنفذ معايا بالشكل اللي انت شايفه ده. طيب ده بالنسبه للبولت كاركتر. طيب عندي هنا التكست افتر. يقصد ايه بالتكست افتر؟ هنا التكست افتر دي المسافه اللي ما بين النص هنا وما بين الشكل اللي طلع اللي هو النجم ده. طيب هنا عندك دي اشكال معينه هو سايبها لك، اشكال مسافات يعني. فهو هنا واخد مسافه على حسب التاب. هنا انا ممكن اجي اقول له لا انا عايز مسافه على الاي ام سبيس، هتلاقيه بص بعد ازاي بالشكل ده. هنا ممكن اقول له لا انا عايز اي ام داش، هتلاقيه بعد بالشكل ده، وهكذا. ممكن هنا اقول له انا عايز هير سبيس، يعني حاجه بسيطه جدا. ممكن اشيل كل ده امسحه واقول له انا مش عايز سبيس خالص، اضغط تاب، اصبح ان بصوا الكلام لزق جدا في النجمه بتاعي. فدي حاجه ترجع لك انت، شوف الشكل اللي انت عايزه يبقى في المسافات ما بين الكلام والنجمه بتاعتك هتبقى عامل ازاي. يبقى هنا بالنسبه كمان للكاركتر ستايل، دلوقتي انا عايز اتحكم في النجمه دي بس، اغير لونها او اكبرها شويه بعيدا عن التكست هنا، لان لو غيرت التكست او كبرت التكست او غيرت لونه هتغير معاها النجمه. لا انا عايز فقط لا غير النجمه دي اللي اقدر اتحكم فيها. هنا بيقول لك لازم تنشئ كاركتر ستايل جديد. فانا ممكن اخليني اقول له كده اوكي على هذا الوضع، تمام. وروح انا ما تعملش سيلكت على اي حاجه، خليني اروح تاني لقائمه تايب كاركتر ستايل، وخليني انشا كاركتر ستايل جديد. اعمل كده واضغط عليه، وممكن اسميه مثلا بوليتس ميل، واجي هنا شوف انت محتاجه قد ايه، الفونت بتاعه، الحجم بتاعه. ممكن مثلا اخليه السايز بتاعه وليكن 18. وتعالى هنا في الادفانس، وتعالى في الكاركتر كارل خليه مثلا اللون ده، واقول له اوكي. يبقى انا كده نفذته. تعالى بقى لما نيجي نطبقه هنا، اعمل سيلكت كده وارجع تاني اضغط الت واضغط هنا كده، واقول له لو سمحت اختار لي البوليتس بتاعي ده. لقيته عمل ايه؟ غير لي الشكل النجمه بالمنظر ده. فاصبح ان انا اقدر في اي وقت ان انا اعمل ستايل كاركتر جديد واغير فيه النجمه، بحيث ان انا دلوقتي لو قلت له هنا كمان بقدر ابعد النص بتاعي او البوليتس بتاعي بعيدا عن كتله الكتابه نفسها، تبدا بعد قد ايه، يا اما كده يا اما ارجعها تاني زي ما كانت. بعدين اقول له اوكي، لقيت عندي حاجه بالشكل ده. طيب تعالى نعمل سيلكت كده، واحب اغير الخط نفسه او اكبره او اصغره. لو جيت عملت كده ايه اللي بيحصل؟ الخط بس اللي بيكبر، والنجمه انا خليتها ثابته. ده راجع لايه؟ راجع لاني حددت لها ان هي تبقى تبع كاركتر ستايل معين. فبالتالي لو جيت كبرت التكست هو ملوش علاقه دلوقتي، انا خلاص ثبت له اساسا من الاصل. لو جيت عملت كده كليك، خليني بس اعمل نو سيلكت كنترول زد. لو جيت عملت هنا كليك، انا كنت مختار الكاركتر ستايل بتاعي ان هو يبقى 18. حلو، عشان كده مش راضي يكبر النجمه. واخترت كمان هنا ان هو يبقى ايه اللون بتاعه، لون احمر. فمعنى كده ان هو محتفظ بكل ده. فما باجي اغير اكبر اغير لون ملوش علاقه، هو بيغير التكست ما بيغيرش النجمه البولتس اللي انا عملتها معايا. فمعنى كده ان انت لو عايز تخليها تابعه للنص نفسه للتكست، يبقى ما تعملهاش كاركتر ستايل وخليها تبع النص. عايزها زي ما هي كده تبقى لوحدها، يبقى انا عملت لها كاركتر ستايل لوحدها. طيب ده بالنسبه لموضوع البوليتس، تقدر تختار اي شكل انت عايزه زي ما احنا شفنا. نرجع تاني للباراجراف، عندي حاجه تانية اسمها النمبر. لو ضغطت عليها حول لي الشكل بتاعي، بدل ما كان دايره او نجمه او ايا كان الشكل اللي بختاره، حوله لارقام نمبر. نفس الفكره اقدر برضو اجي من هنا واختار نفس الامر اللي هو بوليتس اند نمبر، او ان انا اضغط الت من الكيبورد واضغط كليك واحده هنا، جاب لي اعدادات النمبر. وكنت ممكن اتحكم من هنا برضو ان انا احول ما بين البوليتس اهو رجع تاني، وما بين النمبر هنا رجع تاني اهو. هنا النمبر بيقول لك انت عايزه الفورمات بتاعه ايه؟ هل هو 1 2 3 4 0 1 2؟ هل هو بالحروف الهيروغليفيه دي؟ هل هو اي بي سي بالمنظر ده؟ بصوا اي بي سي. هل هو اي بي سي سمول؟ هل هو 001 لو انت بتعمل حاجه معينه؟ هل هو اي بي سي؟ تمام. هل هو هيبقى ارابيك ابجد اللي هو ابجد هاوس الف ب ت س وهكذا زي ما انتم شايفين الف ب؟ ولا هل هو يبقى ارابيك الف ب؟ فكل الحاجات دي تقدر انت تغيرها حسب ما انت محتاج وحسب ما انت مرتاح. هنا برضو زي ما قلنا الفيرست لاين اندكت،
البعد الرقم نفسه عن الكتابة نفسي او عن مربع النص. فانا هنا اختار مثلا ان هو يبقى 1 2 3 بالمنظر ده، ولو قلت له اوكي خلاص. هنا زي ما قلنا نفس الفكرة، موضوع التاب او المسافات هتبقى عاملة ازاي، بتختارها من هنا. طيب هنا في سؤال، لو انا هنا الرقم عندي طالع بالعربي زي ما انتم شايفين، لو انا قلت له اوكي كده الرقم بالعربي، طب انا عايز الرقم انجليزي، اجيبه ازاي الحركة دي؟ نفس الفكرة، هنعمل بار سيلكت كده زي ما انتم شايفين، وتعالى هنا هنرجع تاني اضغط الت، وقال لك برضو في الحالة دي بقى نفس الفكرة، انت عايزه انجليزي عايز تتحكم فيه يبقى اختار له كاركتر ستايل. لو جيت هنا وقلت له بولتس، خلاص مش بولتس، انا مش بولتس، انا عايز نمبر، يبقى اقول له نيو كاركتر ستايل. وتعالى هنا في الميدل ايست نفسه نفس الفكرة برضو، عايز تغير الخط، عايز تغير اللون، عايز تغير الفونت ستايل، ولكن انا مش عايز كل ده دلوقتي، ده تقدر انت تغيره زي ما انت عايز اندرلاين، لا انا عايز اقول له ميدل ايست كاركتر فورمات، واجي عند الديجيتس هنا واقول له انا عايز الارقام اللي هي العربي اللي هي شكلها انجليزي اللي احنا بنقول عليها انجليزي، اقول له كده واقول له اوكي واقول له اوكي. شايفين اتغيرت ازاي بالمنظر ده؟ يبقى انا كده قدرت اتحكم في الارقام نفسها او في الفورمات، سواء 1 2 0 1 2 حسب ما انت عايز زي ما انتم شايفين اهو اي بي سي، او ان انا اخليها عربي او انجليزي، او في اي واحد مش عاجبك الموضوع عايز ترجع تاني بتقول له نان، سواء من هنا او بعد ما تقول له اوكي بتضغط هنا تاني هيرجع كل حاجة لشكلها الطبيعي. فده كان موضوع بداية الفقرات وترقيم الفقرات لو انت عايز. ان شاء الله الدرس الجاي هنبتدي نتكلم على الصور في الانزاين، ازاي نتعامل مع الصور وازاي نعمل لينك ما بينها وبين الفوتوشوب، وكل ما هو يتعلق بالصور هنبتدي في دروس ان شاء الله ابتداء من الدرس الجاي. انتظروني ان شاء الله في الدرس الجاي، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.